الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر سبحان الله. ألا
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي